مصطلح الشعب المختار ترجمة للعبارة العبرية هاعم هنفحر، وإيمان بعض اليهود بأنهم شعب مختار، مقولة أساسية في النسق الديني اليهودي. والثالوث المقدس مكون من الإله والأرض والشعب، فيحل الإله في الأرض لتصبح أرضا مقدسة ومركزا للكون، ويحل في الشعب ليصبح شعبا مختارا ومقدسا وأزليا. ولهذا السبب يشار إلى الشعب اليهودي بأنه عم قدوش، أي الشعب المقدس، وعم عولم، أي الشعب الأزلي، وعم نتسح، أي الشعب الأبدي. وقد جاء في سفر التثنية: لأنك شعب مقدس للرب، وقد اختارك الرب لكي تكون له شعبا خاصا فوق جميع الشعوب على وجه الأرض. والفكرة نفسها تتواتر في سفر اللاويين: أنا الرب إلهكم الذي ميزكم من الشعوب لتكونوا لي قديسين لأني أنا الرب القدوس، وقد ميزتكم من الشعوب لتكونوا لي. ويشكر اليهودي إلهه في كل الصلوات لاختياره الشعب اليهودي، وحينما يقع الاختيار على أحد المصلين لقراءة التوراة، عليه أن يحمد الإله لاختياره هذا الشعب دون الشعوب الأخرى، ولمنحه التوراة علامة على التميز. وقد حاول كثير من حاخامات اليهود وكثير من فقهائهم ومفكريهم تفسير فكرة الاختيار، فجاءوا بتفسيرات كثيرة، ولكن وبغض النظر عن مضمون التفسير، فإن فكرة الاختيار على وجه العموم تؤكد فكرة الانفصال والانعزال عن الآخرين. وقد جاء في التلمود أن جماعة إسرائيل يشبهون بحبة الزيتون، لأن الزيتون لا يمكن خلطه مع المواد الأخرى، وكذلك أعضاء جماعة إسرائيل يستحيل اختلاطهم مع الشعوب الأخرى. وقد كانت عملية التفسير هذه ضرورية، لأن أعضاء الشعب المختار المقدس الذي يفترض أن الإله قد حل فيه، وجدوا أنهم من أصغر الشعوب في الشرق الأدنى القديم وأضعفها، ولم يكونوا بأية حال أكثرها رقيا أو تفوقا، كما حاقت بهم عدة هزائم انتهت بالسبي البابلي. وقد وردت تفسيرات عدة للاختيار، وهي في نهاية الأمر تعبير عن درجات متفاوتة من الحلول، فإن ازدادت النزعة الحلولية زادت القداسة في الشعب، ومن ثم زادت عزلته واختياره. لم يختر الإله اليهود بوصفهم شعبا فقط، بل اختارهم كجماعة دينية قومية توحدها أفكارها وعقائدها. وقد عرضت الرسالة على شعوب الأرض قاطبة، فرفضت هذه الشعوب حملها، وحملها الشعب اليهودي وحده. وقد حولهم هذا الاختيار إلى مملكة من الكهنة والقديسين، وإلى أمة مقدسة تتداخل العناصر الدينية والقومية فيها. واختيار الإله لليهود هو جوهر العهد أو الميثاق المبرم بينه وبين إبراهيم. يدل الاختيار على تفوق اليهود عرقيا، فقد اختير إبراهيم لنقائه، واختير اليهود لأنهم من نسله. وقد جاء في التلمود: كل اليهود مقدسون، وكل اليهود أمراء، لم تخلق الدنيا إلا لجماعة إسرائيل، ولا يحب الإله أحدا إلا جماعة إسرائيل. ويدل الاختيار على تفوق اليهود الأخلاقي، فقد اختار الإله الشعب اليهودي لأنه أول شعب يعبده وحده، أي أنه اختار الشعب لأن الشعب اختاره. وقد جاء في التلمود: لماذا اختار الواحد القدوس تبارك اسمه جماعة إسرائيل؟ لأن أعضاء جماعة إسرائيل اختاروا الواحد القدوس وتوراته. ويمكن أن تنحسر النزعة الحلولية قليلا، بحيث يصبح الاختيار علامة على التفرد لا على التفوق. وقد قلص أحد المفكرين الإسرائيليين نطاق فكرة الاختيار، بحيث جعلها تذهب إلى علاقة الشعب بالإله فقط، لا إلى علاقة اليهود بكل البشر. اختار الإله الشعب اليهودي حتى يكون خادما له بين الشعوب، وليكون أداته التي يصلح بها العالم ويوحد بها بين الشعوب. وهذا يعني أن الاختيار ليس ميزة، وإنما هو تكليف إلهي يعني زيادة المسؤوليات والأعباء، وبالتالي يصبح اليهود خدام الإله الطيعين. وكثيرا ما يلاحظ أن الأنبياء كانوا يعنفون الشعب لفساده الأخلاقي ولاتباعه طرق الشعوب الوثنية الأخرى، وفي هذا تأكيد للفكر التوحيدي. ومع هذا يلاحظ أن الأنبياء حتى في لحظات نقدهم للشعب اليهودي كانوا ينطلقون من مقولة اصطفاء الشعب. وأكثر التفسيرات تواترا هو أن الاختيار غير مشروط،
فهو من إرادة الإله التي لا ينبغي أن يتساءل عنها أي بشر. الإله الذي اختار الشعب ووعده بالأرض، وليس لأي إنسان أن يتدخل في هذا. وهذا هو تفسير راشي الذي كان متأثرا بالفكر الإقطاعي الغربي والفكر المسيحي. فالاختيار هنا أمر ملكي على العبد الإذعان له، وهو سر من الأسرار يشبه الأسرار المسيحية. والاختيار حسب هذا التفسير لا علاقة له بالخير أو الشر، ولا بالطاعة أو المعصية، فهو لا يسقط عن الشعب اليهودي حتى ولو أتى هذا الشعب بالمعصية، إذ إن حب الإله للشعب المختار يغلب على عدالته، ولذلك لن يرفض الإله شعبه في أي وقت من الأوقات مهما تكن شرور هذا الشعب. بل يدعي أحد المفسرين أن الإله هو الذي اختار الشعب اليهودي، فالاختيار ملزم له هو وحده، وليس ملزما للشعب. ورغم أن كل جماعة دينية يرون أن ثمة علاقة خاصة تربطهم بالإله، وأنهم مختارون بشكل ما، فإن هذا التيار قد تعمق في اليهودية بشكل متطرف، وفقد الاختيار أي مضمون أخلاقي، واكتسب أبعادا عرقية قومية، وتحولت التجربة الدينية عند اليهود من تجربة فردية عمادها الضمير الفردي، إلى تجربة جماعية عمادها الوعي القومي. ثم هيمنت القبالات بالتدريج، بحيث حولت الشعب اليهودي من مجرد شعب مختار إلى شعب يعد جزءا عضويا من الذات الإلهية، فهو الشخينة التي تجلس إلى جواره على العرش وتشاركه السلطة. وقد كانت النزعة الحلولية كامنة في داخل النسق الديني اليهودي، ولكن تحول اليهود إلى جماعة وظيفية تعمل بالتجارة والربا زاد إحساسهم باختيارهم. فالجماعات الوظيفية يكون لديها دائما إحساس بما يسمى مركب الشعب المختار، لتبرر وضعها غير الإنساني كجماعة بشرية توجد داخل مجتمع لا تنتمي إليه، وتتعامل مع جماهير تكن لها البغض والكراهية، لأنها تمثل مصالح النخبة الحاكمة. كما أن إحساس الجماعة الوظيفية بأنهم مقدسون وأن الآخر مدنس مباح، ويعمق الإحساس بالاختيار. وقد عبر التلمود عن هذا الوضع بمقارنة جماعة إسرائيل بخدم الملك، فهناك الكثيرون ممن يكرهون الملك، ولكنهم عاجزون عن الهجوم عليه، ولذا فهم يلومون خدم الملك ويهجمون عليهم. ولقد عززت أسطورة الشعب المختار من النزعة المشيحانية في الفكر الديني اليهودي، فكل عضو في أمة الكهنة والقديسين هو تجسيد حي للإله، وصوته من صوت هذا الإله، أي أنه نبي أو شبه نبي. وقد عززت فكرة الاختيار أيضا الإحساس الزائف لأعضاء الجماعات اليهودية بوجودهم خارج التاريخ، وبأن القوانين التاريخية التي تسري على الجميع لا تسري عليهم. ومن المعروف أنه كلما كانت تزداد حال الجماعات اليهودية سوءا، كان أعضاؤها يزدادون إصرارا على فكرة الاختيار. وفي العصر الحديث حاول بعض المفكرين اليهود التخفيف من حدة مفهوم الشعب المختار، فقال ليوبايك إن كل شعب يتم اختياره ليكون له نصيب من تاريخ البشرية، ولكن حظ اليهود من هذا التاريخ أكبر من أي نصيب آخر. وقد تمرد دعاة حركة التنوير اليهودية واليهودية الإصلاحية على مفهوم الاختيار بمعناه العنصري والأخلاقي، وأحلوا محله فكرة الرسالة. ومفادها أن الإله شتت اليهود في أنحاء الأرض لا عقابا لهم، وإنما لينشروا رسالته، وليصبحوا أداته في تحقيق السلام والخلاص. وقد تخلى التجديديون تماما عن فكرة الاختيار، أما اليهودية المحافظة والأرثوذكسية فأبقت هذا المفهوم الديني وعمقته. وتسيطر فكرة الشعب المختار بعد علمنتها على الفكر الصهيوني بجميع اتجاهاته، وقد أكد أحدها عام منطلقا من المفاهيم النيتشوية الخاصة بالسوبرمان أن اليهود أمة متفوقة. وتحدث المفكر الصهيوني الاشتراكي نحمان سيركين عن اليهودي بوصفه البروليتاري الأزلي، أما لويس برانديز فقد تحدث عنه بوصفه الديمقراطي الأزلي، أي أن اليهودي قد اختير منذ القدم ليؤدي رسالة أزلية اشتراكية عند الصهيوني الاشتراكي، وأزلية ديمقراطية ليبرالية عند الصهيوني الديمقراطي الليبرالي. وقد صرح بن جوريون أن دولة إسرائيل تضم الشعب الكنز،
ولهذا فإن بوسعها أن تصبح منارة لكل الأمم. وبإمكان المرء حسب تصور بن جوريون أن يشير إلى 3 عناصر فعالة في الدولة الصهيونية تلمح إلى المقدرة الأخلاقية والفكرية الكامنة في اليهود، وهي الاستيطان العمالي للأرض، وجيش الدفاع الإسرائيلي، ورجال العلم والفن والأدب. وبطبيعة الحال لم يذكر بن جوريون شيئا عن اغتصاب الصهاينة للأرض الفلسطينية وعن الإرهاب الصهيوني لأهلها، بل إن فلسفة بوبر الحوارية هي تعبير مصقول عن فكرة الاختيار، فالحوار الحق ممكن بين الإله واليهود بسبب التشابه بينهما، وهو أمر ليس متاحا لكل الأمم. ومرة أخرى تظهر فكرة الاختيار كسر من الأسرار الدينية في لاهوت موت الإله، الذي يجعل الإبادة النازية حدثا كونيا لا يمكن فهم أسراره، ويجعل الدولة الصهيونية نقطة الخلاص التي يتجسد من خلالها الشعب المقدس. ولا يزالون في إسرائيل وفي الأوساط الصهيونية يتحدثون عن ذكاء اليهود وعن نسبة اليهود الحاصلين على جوائز نوبل، باعتبار أن هذه الصفات الإيجابية نابعة من الجوهر داخل الأفراد. ولكن ثمة تيار داخل الصهيونية يرى أن هدفها هو تطبيع اليهودي، أي تحويله من إنسان مقدس إلى إنسان سوي يعيش في دولة قومية شأنه شأن الشعوب الأخرى. وقد ساهمت فكرة الاختيار في نشر كثير من الأوهام والشائعات عن أعضاء الجماعات اليهودية، مثل بروتوكولات حكماء صهيون والمؤامرة اليهودية الكبرى أو العالمية. وبالتالي يتحول مفهوم الاختيار من مفهوم مطلق وسر من الأسرار إلى عملية تكليف ديني وإلزام خلقي. أمة الروح بالعبرية عمها روح، وهو مصطلح يطلقه اليهود على أنفسهم باعتبار أنهم أمة لا تعيش على أرض مشتركة ولا تتحدث لغة واحدة، وإنما تتمركز حول التوراة والتراث اليهودي، وهي الصياغة الفريسية لليهودية التي استمرت منذ أن قام تيتوس بهدم الهيكل. ومفهوم أمة الروح مرتبط بمفهوم الشعب المختار والشعب اليهودي، وتستند الصهيونية الثقافية إلى هذا المفهوم. ولكن رغم الزعم بأن الروح اليهودية تتمركز حول التوراة، إلا أن قارئ كتابات آحادها عام ومارتن بوبر يلاحظ أن العناصر العرقية تشكل أساسا لهذه الروح. فالروح هنا هي روح الشعب العضوي اليهودي التي لا تتحقق أو تعبر عن نفسها تاريخيا إلا في الأرض المقدسة، وهذه الأفكار تعود إلى كتابات الرومانسيين الألمان. ولذا فليس من الغريب أن نجد بوبر يتحدث مثل النازيين عن التربة والدم والعرق باعتبارها قيما روحية مطلقة. الشعب المقدس ترجمة للعبارة العبرية عم قدوش، وهي عبارة يطلقها كثير من اليهود على الشعب اليهودي باعتبار أنه شعب مختار له رسالة متميزة وسمات خاصة تميزه وتفصله عن الشعوب الأخرى. بل إن الفكرة تأخذ شكلا متطرفا أحيانا، فقد أتى في أحد كتب المدراش أن الشعب اليهودي والتوراة كانا كلاهما في عقل الإله قبل الخلق، وإسرائيل الشعب وإسرائيل التوراة متعادلان، لأن إسرائيل وحدها هي التي ستحقق التوراة وتنفذ تعاليمها. فالعالم بدون هذا الشعب لا قيمة له، أي أن الشعب المقدس هو الركيزة النهائية للكون بأسره. وقد أصبح اليهود شعبا مقدسا بسبب الحلول الإلهي فيهم وتقبلهم عبء الأوامر والنواهي، فحياة اليهودي لا بد أن يتم تنظيمها بحيث يقلد اليهودي سمات الإله فتصبح حياته مقدسة. وانطلاقا من هذا تصبح القومية اليهودية نفسها قومية مقدسة، ويستند كثير من المفاهيم الدينية إلى الإيمان بقدسية الشعب اليهودي. وقد عمقت القبالات هذا التيار وجعلت الشعب المقدس شريكا للإله في عملية إصلاح الكون. ومن المصطلحات الأخرى المستخدمة للإشارة إلى الفكرة نفسها تعبير الشعب المختار أو الشعب الأزلي. والواقع أن فكرة الشعب المقدس هي تعبير عن الطبقة الجيولوجية الحلولية في اليهودية، حيث يتحول الشعب إلى شعب مقدس وتتحول الأرض إلى أرض مقدسة. وقد حاولت اليهودية الإصلاحية تخليص الدين اليهودي من مثل هذه المصطلحات، لكن الحركة الصهيونية بعثتها من جديد
بعد أن قامت بعلمنتها. مصطلح البقية الصالحة يقابلها في العبرية مصطلح شؤيريت إسرائيل. وفي الحقيقة فإن هناك تيارا نخبويا يسري في مجرى الفكر الديني اليهودي ويعبر عن الحلولية الكامنة فيه. فقد كان الأنبياء يؤمنون بأن أفراد هذا الشعب لن يهلكوا جميعا رغم صنوف العذاب والويل التي تلحق بالشعب المختار، إذ ستبقى دائما بقية أو نخبة صالحة سوف تعود وتشيد مملكة الإله في آخر الأيام. ورغم نخبوية هذا المفهوم في فكر الأنبياء فإن له مضمونا خلقيا، لأن هذه البقية الصالحة قبلت عبء الوصايا وعبء مملكة الرب. ويرى الفيلسوف الألماني اليهودي روزنسفايج أن مفهوم البقية الصالحة مفهوم محوري في حياة جماعة إسرائيل ويتحكم في تاريخها منذ عصر الأنبياء. وقد عرف روزنسفايج كلمة البقية بأنها نخبة احتفظت بإيمانها، وأن أفراد البقية هم الشعب داخل الشعب. والتاريخ اليهودي من هذا المنظور هو تاريخ هذه النخبة التي تتكيف مع العالم الخارجي حتى يتسنى لها أن تنسحب إلى داخل عالمها الخاص تنتظر عودة المسيح. وقد تعمق هذا المفهوم مع زيادة هيمنة الحلولية على النسق الديني اليهودي إلى أن وصل إلى الحسيدية وفكرة التساديك، الذي تعد إرادته من إرادة الإله، والذي لا يمكن مساءلته أخلاقيا، فهو وحده الذي يفهم المدلول الأخلاقي لأفعاله. وقد علمنا الصهاينة فكرة النخبة الصالحة وحولوها إلى فكرة سياسية، ولذا نجد أن ثمة تيارا نخبويا داروينيا يسري في الفكر الصهيوني. فالصهاينة يرون أنهم البقية أو النخبة الصالحة التي عادت وشيدت الدولة الصهيونية لتكون مركزا لليهود واليهودية في العالم، ولتحفظها من الاندماج والانصهار والاختفاء. وانطلاقا من هذا المفهوم فإنهم يؤمنون بضرورة نفي الدياسبورة، أي القضاء على الجماعات اليهودية أو على الأقل استغلالها. واستنادا إلى هذا المفهوم أيضا فإن الصهاينة فاوضوا إيخمن والنازيين وعقدوا معهم الصفقات. وبموجب إحدى هذه الصفقات وافق إيخمن على السماح بترحيل 10,000 من اليهود إلى فلسطين مقابل أن تتم عملية شحن يهود المجر إلى ألمانيا في نظام وهدوء لتتم إبادتهم. وقد وصف إيخمن النخبة أو البقية الصالحة التي أرسلت إلى فلسطين بأنهم كانوا من أفضل المواد البيولوجية. وهكذا نجد أن المفهوم الدارويني بأن البقاء للأصلح يلتقي بالمفهوم الصهيوني ببقاء النخبة. وبعد الحرب العالمية الثانية اكتسب المفهوم بعدا جديدا، فقد نحت مصطلح البقية الباقية، وهي تأكيد البقاء اليهودي والحياة القومية وتأسيس دولة إسرائيل. كلا إسرائيل عبارة عبرية تعني جماعة إسرائيل، وتستخدم للإشارة إلى كل الشعب اليهودي ككيان عضوي متكامل، ويكتسب تكامله وتلاحمه العضوي من خلال الحلول الإلهي. ومفهوم كلا إسرائيل مفهوم محوري في اليهودية المحافظة، فهي صياغة دينية حلولية لمفهوم الشعب العضوي. وفي الواقع فإن بعض المفكرين اليهود مثل زكريا فرانكل قد تأثروا بالتراث الألماني الرومانسي الذي مجد روح الشعب وفكرة الشعب العضوي، ثم حاولوا توليد فكرة مماثلة من داخل التراث اليهودي. وقد طرح زكريا فرانكل تصورا عضويا نظر من خلاله إلى الحضارة اليهودية باعتبارها نسقا كليا عضويا متلاحم الأجزاء، ورأى الشعب اليهودي باعتباره شعبا عضويا. وهذا التصور هو الذي أفرز فيما بعد الفكر النازي ورؤية النازيين للشعب. وهذه الأفكار العضوية هي التي أفرزت شعارات مثل ألمانيا فوق الجميع، وتفرز الآن شعارات التوسعية الصهيونية التي تنادي بأن أرض إسرائيل لشعب إسرائيل فقط. كنيسة إسرائيل عبارة عبرية تعني جماعة إسرائيل، وهو اصطلاح ديني يشير إلى الجماعة اليهودية ككل، باعتبار أن الشعب اليهودي جزء من الإله متوحد معه يشغل مركز الكون، ويشكل وجوده عنصرا أساسيا في خلاص الكون واتساقه وتوازنه.
وقد استخدمت العبارة في العصر الحديث للإشارة إلى التجمع الاستيطاني الصهيوني في فلسطين قبل عام 1948، وهي بذلك مرادفة تقريبا لكلمة يشوف. العهد ترجمة للكلمة العبرية بري، وتترجم أحيانا بكلمة ميثاق، والعهد اتفاق يعقد بين طرفين بكامل حريتهما. وكانت كلمة عهد تعني معاهدة سلام بعد الحرب، فكان دخول العهد في دول وممالك الشرق الأدنى القديم يأخذ الشكل التالي: يمر الطرفان المتعاهدان بين قطع من لحم حيوان، ويقسمون بأنهم سيقطعون إربا مثل هذا الحيوان إذا هم حنثوا بالعهد، ومن هنا جاءت عبارة قطع العهد. ويدور التفكير الديني اليهودي حول العهود التي قطعها الإله على نفسه، وهي عهود متكررة عبر التاريخ المقدس. فهذا التاريخ يبدأ بالعهد الذي قطعه الإله على نفسه لإبراهيم بأن يصطفيه دون العالمين، وأن يورث نسله أرض كنعان وفلسطين. وقد تم تأكيد العهد لإسحاق ويعقوب، ثم جدد هذا العهد مع الشعب ككل في سيناء، وذلك بعد الخروج من مصر، حيث يعلن الإله لأفراد الشعب أنه أخرجهم من مصر واختارهم شعبا له. وبذا حول العهد جماعة إسرائيل إلى شعب مختار من الكهنة، وأصبحت ممثلة للإله بين الشعوب، وأصبحت وظيفتها إنقاذ الجنس البشري من الخطايا والذنوب. وقد كان العهد مع إبراهيم منحة ملكية وليس عقدا بين طرفين، ولكن تحت تأثير الأنبياء ظهرت فكرة العقد المتبادل، وهو أن الشعب يطيع الإله ويتبع الشريعة، وأن الإله لذلك سيرعاه ويحميه، أي أن الاختيار يصبح مشروطا بفعل الخير. لكن هذا الموقف تآكل وأصبح العهد مرة أخرى عهدا أبديا، فقد يخطئ هذا الشعب ويعصي ويفسد، بل قد يعاقبه الإله ولكنه سيظل مع هذا شعبا مختارا. وتشبه التوراة هذه العلاقة بأنها علاقة رجل بزوجته العاهرة، فرغم عهرها الواضح لا يمكنه التخلي عنها لأنها أم أولاده. وقد استخدم هوشع هذا التشبيه من قبل، فهو قد اتخذ بأمر الرب زوجة من الداعرات ليبرهن للشعب المقدس بشكل تجسيدي أنه على الرغم من انحرافه عن طريق الرب فإن الإله تمسك به. ويتصور بعض مفكري اليهود أن العهد بين الإله والشعب ملزم له وحده وليس ملزما للشعب، فهو الذي قطع العهد على نفسه. وهم بذلك يسقطون مرة أخرى البعد الأخلاقي الذي أضافه الأنبياء. وقد عقد الإله عهودا ومواثيق كثيرة، فقد عاهد نوحا بأنه لن يرسل طوفانا آخر يخرب الأرض، كما قطع عهدا منح فيه الكهانة لبيت هارون، أما نسل داود فمنحهم الملوكية. وقد يعقد الإله مواثيق مع الشعوب الأخرى، ولكن ميثاقه مع جماعة إسرائيل يظل هو الأساس. ويشير كل الأنبياء إلى اليهود بوصفهم بنو إسرائيل أي أبناء العهد، على أساس من فكرة العهد هذه. ولكل ميثاق علامة تقف شاهدا على صلاحيته الدائمة، فعلامة العهد مع نوح كانت قوس قزح، وعلامة الميثاق مع إبراهيم كانت الختان، وعلامة العهد مع جماعة إسرائيل في سيناء هي السبت والوصايا العشر والتوراة. وجاء في سفر إرميا إشارة إلى بريت حداشأه، أي العهد الجديد، وهو عهد سيبرمه الإله مع الشعب ليحل محل العهد القديم الذي لم ينفذه الشعب. ومن هنا كانت التسمية المسيحية، إذ ترى المسيحية نفسها أنها هذا العهد الجديد الذي سيحل محل العهد القديم. والعهد الجديد سيتخلص من الحلولية القديمة، ويطرح رؤية توحيدية عالمية تفتح باب الخلاص أمام الجميع. إذ إن الإله ليس إلها قوميا، وإنما هو إله العالمين المتجاوز للطبيعة والتاريخ. ويدور الفكر الصهيوني أيضا حول فكرة العهد، فأحقية اليهود في أرض الميعاد حسب تصورهم مسألة مطلقة لا تقبل النقاش بسبب هذا العهد. ويرى الصهاينة الدينيون أن العهد حقيقة تاريخية، ومن ثم فإنهم يرون أن مصدر المطلقية هو الإله. أما بن جوريون فكان يرى أن أعضاء جماعة إسرائيل هم الذين اختاروا الرب إلها لأنفسهم، وبدونهم فلن يكون إلها.
بل ويذهب جوريون إلى أنه لا يهم إن كانت واقعة العهد حقيقية، وإنما المهم أن هذه الأسطورة مغروسة في الوجدان اليهودي، ولذا فإن مصدر المطلقية هو إيمان الشعب بأساطيره الشعبية.